هذا شعار: ايها السائل عني ها انا مثلك شاب. بالامس كنت حيا لابسا حلوى ثياب، اليوم ها قد اتاني الموت غفلة فها انا تحت التراب. الرحمة والمغفرة للشهداء العراق اجمعين من بفضلهم انا وانتم هذه الليلة نمارس حياتنا الشخصية بكل ارتياح. لذلك نرفع القبعة، وهذا قل شيء يقدموه الاصدقاء والاحبة للشهداء الذي بفضلهم راية العراق خفاقة ومقدسات العراق شامخة وأرضه وتربته خصبة خالية من الامتياز الدواعش. بفضل الشهداء الليلة نمارس حياتنا الشخصية بكل ارتياح. لذلك تبقى الذكريات خالدة. هنا كنا نجلس، هنا كنا نبتسم، هنا كنا نلعب. هذا أقل شيء. عندما تذهب الروح تبقى الذكريات. لذلك دقائق قليلة على انطلاق سافرا المباراة النهائية لبطولة الشهداء والتي تحمل اسم السيد القائد ابو بعد المهندس تغمد الله بالرحمة والمغفرة فريق السلام بقيادة الكابتن فينر، ويقابل فريق الدفاع في منطقة تشويد المسا على ملعب الصف والحرية. دقائق او ثواني الانتظار سافرة عباس علوان التي ستحكم هذا اللقاء، وحامل الراية من هنا ضياء العمري، ومن هناك المساعد الثاني ستم. انطلقت السافرة بكورة وللمازن يمشي بقيادة السلام. هل سيرفعون الشعار السلام ام لا وجود للسلام عندما تدق الطبول هناك من قبل مشجعين الاخضر؟ عودنا الفريق الاخضر في كل مباراة جمهوره يحضر بالدمامات ويسجل حضوره، ولكن انتظر الدقائق القادمة ماذا تخبي لنا هذه المباراة وماذا ستسفر في الدقائق القادمة. يمشي الديني عليه هداف البطولة ب7 اهداف، اللي يلحق به مازن ب5 اهداف. اذا ستكون الغلبة. هل سيبحث عن شعار الفرديات ام لا شعار السلام يكون الاولى والاول؟ رجل كورة بالكعب ولا هذا مرة بالراس خاطر اطراف الميدان الى الرمية السلبية لكتيبة السلام.